مواجهتي ضد squad سوري مصنف. هنا طبعا اول ما وقعني هنا قبل السب ما ظل يسب علي. هنا طبعا رجعت عليه، نجيب صاحبي خلته شلون كانه ما طعم. خليك ويا المقطع وشوف. عليه. Help! لا. وعلامات. قطيع. علاء، مو قلت لك. علاء، على باب شلون الله. علاء؟ في علاء، متت علاء. دباك علي، على باب الله هو. والله علاء، لا ريبك علاء، ولا تخاف، لا ولا يهمه، قريبه ما عليه. تعال تعال. لا، على باب الله، بس علاء لا. قبل knock finish، لا تتعامل وياه، لا تتعامل وياه ابد. كامل. والله حطيت رجلي بطيزهم. تعال علاوي، يلا علاوي، نعالج علاوي. شنو لك؟